سلام بنات، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم مليحه. وتكونوا مهنيين في حياتكم انتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم حبيت نشارك معكم هذا الفيديو، يعني روتين بسيط في الكوزينه. ما خرجناش من الكوزينه. يعني فيديو بسيط هكا كما قلت لكم، صغير وفيه وصفات ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. يعني على بالي يعني مقصره في القناه واني نطول باش ننزل الفيديو، مي الله غالب الظروف. مي ان شاء الله نعاود نرجع يعني ما نطولش عليكم. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تصلوا على رسولنا وحبيبنا المصطفى عليه الصلاة والسلام. اذا نبداو على بركه الله. فيديونا تاع نهار اليوم، اول حاجه في المولد النبوي الشريف واش نديرو؟ اول حاجه هي الطمينه، طبعا اللي ما تخطيناش في هاد المناسبات. اول حاجه واش درت؟ عندي الطريقه تاع الطمينه بطريقه سهله وبسيطه وتجي بزاف هايله، رطبه وبنينه وما تخرجش الزيت نتاعها او الليدام نتاعها. عندي لهنا كميه تاع زبده، يعني ديروا كيله تاع زبده بكيله تاع عسل. انا واش درت؟ شتو الباطه الكبيره تاع الزبده تاع 500 غرام، قسمتها على 4، ديت الربع منها، درتها في كسرونه وذوبتها مليح مليح. من بعد قصت يعني نفس الكيل تاع العسل انا كنت شريت واجد، يعني يعني يكون ثقيل ولا تخدموه في الدار ويكون ثقيل. بعد ما ذوبته مليح وخلطته، من بعد لهنا عندي هاد تشيش كنت حمصته، يعني سميت تاع الطمينه كنت حمصته مليح، ما نخليهش انا ابيض. حمصته مليح ونبدا نفرغ، ما نكترش، نبدا نفرغ ونخلط، نخليها يعني شوي جاريه، ماشي جاريه بزاف، شويه برك، لانه من بعد راح تزيد تحكم روحها وتنشف. يعني ندير حساب هذا الشيء. من بعد لهنا زدت لها حلوه الترك وخلطتها معها، خليتها باش تذوب، يعني باش تجيكم بزاف بنينه. من بعد تبقاو تخلطوا فيها مليح على النار وصاي طفوا عليها. لهنا بالنسبه للديكور عندي القرفه، عندي المكسرات ديروا واش تحبوا، انا عندي لوز وجوز، وعندي هذاك دي دراجي كما قلت لكم، وعندي القرفه، يعني الطمينه اساسها قرفه. لهنا فرغتها في الصحن اللي راح نحط فيه. يعني قلت لكم خلوها تبرد شويه باش ديكوريوها. من بعد لهنا عندي ثاني كميه تاع حلوه الترك، زدت ديكوريتها من فوق، يعني في الشطوط دورت عليها، يعني يبقى الديكور اختياري وعلى حسب ذوقكم. كاين اللي حتى يدير داخل الطمينه يدير لها المكسرات، مي احنا هكا والفناها وهذه هي اللي نديروها. اذا قلت لكم من بعد هذاك القرفه، عندي هاد الطابع هذا شكل نجمه، وديروا الشكل نتوما اللي تحبوه. راني نغطس فيه في القرفه وندير على 2 مرات، ندير المره الاولى ونزيد ندير المره الثانيه هكا باش يعني تجي الرسمه واضحه. يعني انا خيرت هذا الديكور سامبل وشباب، يعني ما حبيتش نكتر لها ولا يعني حبيت نخدمها هي الاولى باش نخليها بجهه تبرد وتشرب هذاك، يعني تزيد ثقال من بعد كما قلت لكم، وراح تشرب هذاك العسل والزبده هذيك اللي درناه لها. وراح تجيكم احسن واحسن، يعني قد ما تطول راح تجيكم طريه وتجيكم بزاف بنينه وما تجيكمش واسمو ما تجيكمش تتغزغز. وحاجه نسيت ما قلت لكمش، انه ديروا رشه صغيره، يعني قرصه صغيره تاع ملح باش يعطيكم توازن تاع النكهه. لهنا كنت ديكورتها ثاني قلت لكم باللوز والجوز، ودرت لها هذا الدراجي، هذا راه بالشوكولا. هكذا وجدتها وخليتها بجيه. هذه اول، يعني بديت لكم يعني واش بديت نحضر، يعني بالترتيب. بديت بالطمينه هي الاولى، وجدتها وخليتها بجيه، هذه هي. من بعد لهنا راح نوجد لاتاي. عندي لهنا قست انا بهذا الكاس، درت نص كاس تاع اتاي ودرت له الماء السخون يغلي، فرغته عليه، خليته يعني هكا يا ربي 30 ثانيه. اذا من بعد ما نخليه 30 ثانيه، يعني هذاك يتشمخ مليح هذاك لاتاي ويعني الورقات نتاعو يتفتحوا. يعني هذه الوصفه تاع اتاي لاتاي تاع الصحراء، يعني يجي بزاف هايل. من بعد هذاك الماء اللي كان في لاتاي صفيته وخليته بجيه، هذاك راح نستعمله. من بعد لهنا عاودت شللت هذاك الورقه تاع لاتاي وشللتها بالماء البارد ونعاود نصفيها.
يعني والماء اللي نصفيه منه يعني نرميه. من بعد نفرغ هذاك الورقه تاع لاتاي، نفرغها في كسرونه ونفرغ عليها الماء السخون هكذا. من بعد دوكا نحطها فوق نار قليله ونخلي عليها تبدا تغلي. لهنا راه تخلطوا لي المقاطع مي لهنا هذاك الكاس تاع الماء يعني اللي صفيتوه الاول هذاك السخون او دا كامل النكهه تاع لاتاي هذاك تعاودوا تفرغوه عليه. يعني هذا الوصفه راه كان قالها لي خويا لانه كان في الصحراء مده طويله يعني وشافهم كيفاش يطيبوه وجربناه من قبل يعني ويجي بزاف هايل. قلت لكم لهنا راني مخليته على نار ناقصه، لازم تخلوه على نار ناقصه باش يطيب بغرضو، يعني ما تزيدولوش ينشف الماء تاعو مي تخلوا عليه ناقص يطيب بغرضو. من بعد لهنا راح نطيب الرشته. يعني في هذه المناسبات دائما كاينه طبق تقليدي. احنا يعني خيرنا الرشته. يعني كنت شاركت معكم الطريقه من قبل في روتين نخليه لكم في يعني تحت في صندوق الوصف. يعني الوصفات كامل تلقوها في قناتي. كنت درتها بمرقه حمراء، درت الدجاج، درت الزيت، خليتهم يتقلاو شويه، من بعد فرغت عليهم حبه بصل مرابيه مع الطوماطيش، من بعد فرغت عليها زروديه استغفر الله والحمص وخليت عليهم تقلاو شويه. من بعد مرقتهم بالماء السخون. لهنا عندي الرشته راح نفتحها هكذايا ودرت لها الزيت وراني ندهن فيها ونفتح فيها في نفس الوقت. من بعد انا لهنا عندي كميه كبيره راح نقسمها على 2، نقسمها على 2 ونفورها بشويه باش ما تتعجن ليش. راح نقسمها اول جزء نحطه يفور، من بعد ما يفور نعاود نحيه وندير الجزء الثاني هكذا. كما قلت لكم يعني وريت لكم مقتطفات برك وراني الوصفه بالتفصيل شاركتها معكم من قبل. لهنا هاو فار لي الجزء الاول، راح ندير الجزء الثاني. وهذا الجزء اللي فار راني يعني كيلت كاس يعني كبير تاع ماء، درت فيه الملح وذوبته مليح، من بعد راني نشرب فيها. هي الرشته تتفور 2 مرات، يعني المره الاولى ندهنوها بالزيت ونفوروها، من بعد نشمخوها مليح، شمخوها المره الاولى خلوها تنشف، كي تزيد تنشف تشوفوها يعني نشفت مليح، زيدوا لها كميه تاع الماء بصح بالعقل عليها لانه حساسه بزاف هاد الرشته يعني باش ما تتعجن لكمش. هذا ما كان قلت لكم. من بعد كي تشرب لكم هذاك الماء عاودوا فوروها للمره الثانيه. لهنا انا راني نحيت الكميه اللي كنت فورتها المره الاولى، يعني الكميه الثانيه اللي كنت فورتها المره الاولى راني نفتح فيها ونشرب فيها، وكنت درت الكميه الاولى باش نفورها للمره الثانيه. كما قلت لكم يعني راني نوريكم مقتطفات فقط على واش درنا هذا النهار. لهنا بعد ما غليت عفوا بعد ما خليت هذاك لاتاي يتغلى مليح ويتركز يعني على نار قليله. لهنا واش راح نديرلو، راح نديرلو كنت صفيته من هذاك الورقه نتاعو، راح نديرلو 5 مغارف كبار تاع سكر ونبدا هكا نخلط فيه، يعني من كسرونه لكسرونه ولا من طاس لطاس هكذا، تخلطوها مليح هكا باش يذوب هذاك السكر وباش تشكلوا لها هذيك الرغوه. يعني هذا هو السر تاع لاتاي. انكم كي تشلوه المره الاولى يعني تفتحوا الورقه بالماء السخون، هذاك الماء تحتفظوا به وديروه تخلطوه مع لاتاي، وثاني تخلوه على نار قليله لمده طويله. يعني هما تاع الصحراء يحطوه على الجمر مده طويله، يعني النار تكون ناقصه بصح على مده طويله يجيهم هكاك مركز وبزاف بنين. قلت لكم وتخلوه على نار قليله يغلي، يعني ما لازمش يغلي ينقص الماء نتاعو، وما لازمش يعني تخلوه على نار قليله وصايب. من بعد تبقاو تخلطوا فيه مليح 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 حتى يتشكل لكم هذيك الرغوه. هذه يعني هاد لاموس تاع لاتاي. من بعد صايي تكونوا درتوا في البريق نتاعكم. انا درت في هذه الصفايه النعناع عندي يابس، الا كان عندكم هذاك الصحيح حطوه ديريكت في البريق مع لاتاي يعني. قلت لكم من بعد لهنا انا كنت كملت هذيك الرشته فورتها، درت لها الزبده، كنت نحيت الدجاج قليته، الخضره كامل درتها. بعد ما نحيت الدجاج درت الكورجيت لانه ما طولش في الطياب وقدمتها. وحنا طبعا في هذه المناسبات لازم نستغلوها باش نعلموا اولادنا على سيره نبينا
وشفيعنا يوم القيامة عليه أفضل الصلاة والسلام، باش نخلوهم ونعلموهم أنه يبقاو على ذكر الله وذكر الرسول وقراءة القرآن. يعني لازم نمشوهم على الطريق الصحيحة. يعني هذه الفيديوهات أو هذه المناسبات ما نديروهاش على جال الماكلة برك، ولا يعني باش نبقاو على ذكر نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. إن شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وإن شاء الله تجربوا هذه الوصفات وتشاركوني على صفحتي في وصفحتي على الفيسبوك، يعني على نفس اسم القناة. إن شاء الله يعجبكم الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جاي إن شاء الله. باي باي.